اهلا وسهلا فيكم لزمايلنا المحترمين، بنشرف فيكم مطعم زوار. احنا اصطف الخدمه، هدفنا نقدم لكم الخدمه المناسبه، نرضيكم كل المعايير والمقاييس في ال service، وبنشرف فيكم. احنا بزوار هلا كثير جو حلو، وعندنا محمد هون بغني، الكل مبسوط والكل كثير فرحان، والجو كثير رمضاني واجواء عائليه كثير حلوه. انا هلا صراحه زوار كثير الاجواء حلوه، ال event كثير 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 بجنن، ال management كثير منيح، ال Beats Event حلو التنظيم تبعهم، ليالي كثير حلوه يعني، اجواء رمضانيه بحقه حقيقي يعني، ومحمد رمضان يعني ما ابدع يعني بنواحي الاغاني وكل شغلات يعني. كل عام وانتم بألف خير. اليوم كانت عندنا حفلة بزوار، كانت حفلة كتير حلوة الحمد لله، إن شاء الله يكونوا الناس انبسطوا. كانت أجواء لطيفة جدا، أجواء رمضانية كتير حلوة، بس كتير انبسطنا الحمد لله. كل عام وانتم بألف خير. شكرا كتير للتلفزيون الأردني وبرنامج جرافيتي. واحنا مطعم لبناني، ال concept تبعنا مطعم لبناني، بنفتح من الساعة 12 الظهر لحد 12 في الليل. بتشرفونا بال weekend، بالايام العادية. بتحبوا تحجزوا على رقم 077 50 9 000 8 اللي هو رقم المطعم. بتشرفونا، اهلا وسهلا.